يعني النضج الكروي اللي وصل له لامين جمال في هاد الماتشات الاخرانيين وفي هاد السنة الاخرانية، وملي بعد على السوشيال ميديا واللي بعد على بزاف الاشياء، كتوضح لك الاختلاف في العقلية. فعلا بعد من السوشيال ميديا وركز في الميدان، ركز في الميدان، وصل هاد الارقام اللي وصل اليها حاليا. لامين جمال في الماتش ديال contre مايوركا اصبح هو اصغر لاعب في تاريخ البارسا كيماركي وكيسجل في 5 ديال المباريات متتاليين، في 5 ديال المباريات متتاليين في جميع المسابقات، 18 سنة فقط. لامين جمال اصبح هو اول لاعب او اصبح هو اكثر لاعب في الدوريات الخمسة الكبرى في اوروبا عامل مراوغات ناجحة ب 100 مراوغه ناجحة او صحيحه. نقدر نقول لك انا الثاني ديالو شحال عنده؟ دوكو، جيريمي دوكو ب 62 مراوغه. وفي الدوري الاسباني شكون كاين معاه؟ كيليان مبابي ب 60 مراوغه، هو الثالث على مستوى اوروبا. لامين جمال 100 مراوغه، والرقم اللي حاطه اليوم هو لامين جمال اصبح هو اول لاعب كيوصل ل 24 هدف في 18 سنة فقط، باقي ما قفلش 19 سنة. الرقم اللي كان عند كيليان مبابي ب 23 هدف، اللي كان هو اصغر لاعب كيوصل 23 هدف 18 سنة فقط. ولكن لامين جمال طيحوا اليوم ومازال ما قفلش 19 سنة كما كنقولوا، ومازال امامه باش يزيد يكمل هذا الرقم ويزيد يعزز منه. اسطورة والله، تاريخي يا لامين.